السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم ام اسيل وريتاج. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في صحة جيدة وعافيه باذن الله. بالنسبة لليوم غادي نشارككم الثمن ديال البلاطو اللي كنلقاو فيه بزاف الاشكال، كيفاش نحسبوه، شحال الوزن ديالو كذا، والسؤال كيجي حتى من ال client. بالنسبة لهنا فكما كتشوفوا البلاطو ديالنا فيه 8 ديال الصفوفه، 8 ديال الشكيلات، مخدوم بالزبده spéciale و la pâte à glacer ومكونات بجوده عالية. بالنسبة للواحد كياخذ بلاطو فكياخذ فيه مذاقات متعددة. بالنسبة لهنا فكناخذ كل شكل، كناخذ 10 د الحبات، كنحطو فوق الميزان، كيعطيني الوزن، كنكتبو وكنضربو في الثمن باش كنبيع. غنبداو على بركة الله. اول شكل عندنا هو صابلي ديال العقدة. فهنا مني عبرت هاد 7 ديال الحبات فعطاوني 137 غرام، كنبيعو 150 درهم، فالثمن ديالو جاني هو 20 درهم فاصلة 85 فرانك. اذا هنا هذا فحيدناه، اذا 137 غرام. ندوزو للصابلي ديال الشوكولا واللوز effilé. فهنا 10 د الحبات عطاونا 192 غرام، مخدوم باللوز effilé و la pâte à glacer، ماشي راه باين ماشي cornflakes. فعطاتنا 192 غرام، كنبيعو 130 درهم، غادي يخرج هادو بوحدهم 24 درهم فاصلة 96 فرانك. عندنا صابلي ديال التويل كما كتشوفوا بالمكسرات، ها هو بحال هكا. هاد صابلي فملي عبرتو عطاتني 131 غرام، كنبيعو 140 درهم، ف 18 درهم فاصلة 34 فرانك. صابلي ديال الصبيعات بالفروماج، هنا عندنا 141 غرام، كنضربوها في 120 درهم فغتعطينا 16 درهم فاصلة 92. عندنا صابلي ديال الشوكولا بيضة، هنا la pâte à glacer بيضة مع المكسرات، فغادي تعطينا 180 غرام، هو تقيقل شوية، 180 غرام كنضربوه في 140 فكتجينا 25 درهم فاصلة 20. صابلي ديال ال nougat، هذا هنا la pâte d'amande، هادي nougat زنجلان بيض، صابلي راه معروف بالزبده spéciale. فعندنا هنا 160 غرام، ضربناها في 130 غتعطينا هاد 10 د الحبات ب 20 درهم فاصلة 80 فرانك. الصابلي الرائع ديال اللوز و la pâte à glacer، فهاد الصابلي هذا غتعطينا 180 غرام، كنخرجوه 150 درهم، 150 درهم كما قلت لكم. بقى لنا صابلي ديال الطويسات باللوز effilé كما كتشوفوا، فعطانا 138 غرام، غنضربوها في 130 درهم غادي تجينا 17 درهم فاصلة 94. المجموع النهائي هو 171 درهم فاصلة، فبالتالي عندنا 171 درهم. غادي نزيدو الثمن ديال البلاطو والثمن ديال الكاش اللي كنديرو فيه البلاطو، فغتجينا الثمن النهائي هو 180 درهم. نتمنى الفيديو ديال اليوم تكون واضح ويكون عجبكم، وإلا عجبكم المحتوى ديال هذا الفيديو ما تنساوش من les likes والتعاليق الزوينة ديالكم وتبارطاجيوه. شكرا لكم بزاف.